करना एक्सेप्ट करने हैं ताकि يبني مش عايزه اتابع معايا مش عايزه اتابع معايا يعني اجيب ايوه هتيجي في الصلاه دلوقتي معاك عشان سويت العمره مش هاجي حاجه يعني ده هتيجي لا لا ده ماسك ايدينا انت اللي جنبه ازاي انا عايز اخش والله المفروض انك انت تطلع بره خالص والرجعتين يعني مش واجب